Bonjour، مثلث برمودا ديبلاسا يا ناس من جزر باهاماس ومن فلوريدا، خلى l'Amérique وجا لوجهي. Mais c'est pas possible، c'est la première fois في ma vie. Mais تشرفت، حبيت نقول لكم اللي يسلم عليا يتعدى. والله حيا الله لعيونكم، الرقبة سدادة، يعني زعما سدد سدد، ما بعرف، ما نعرف اني نقول لكم فيها صح ولا توصل للفينجر ندور. نقول لكم فعلوا الجرس parce que les stories ما عادوش يطلعوا لكم. انستغرام نعرفش بي، لازم تروحوا la recherche باش نطلع لكم. Donc فعلوا الجرس وبعثوا هاد la story الكامل l'entourage تاعكم، parce que راني حنخلعكم بالحاجة اللي يعني جايبتها لكم. ماشي خبار ولا، non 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 non، حاجة ليكم، ماشي حاجه، حوايج. وين كنت اليامات اللي فاتوا؟ علاش ما بنتش؟ نجي نجاوبكم.